باش تكتشفوا اللي تونس برجولية قد ما تكتشف مازال فيها بلايص غير عادية، غير عادية بالمرة. البلاصة باش تشوفوا غدوه غير عادية، باش تشوفوا التصاور والفيديوهات، حاجة تدوخ بالحق، تدوخ بالحق، تدوخ. رفيق درة، سعدي، زياد، سعيد ووائل وكل المستمعين اللي شاركوا معنا في 60 secondes chrono باش يكونوا معنا، منهم صديقنا سامي اللي ربح اليوم. فرصة هايلة غدوه، surtout مش الناس الكل تنجم تمشي لها، لازم كما قال سعيد 64 رخصه اللي باش تخلط غادي. صحيح. donc on a de la chance معناها. انا تمنيت باش نمشي لها قبل، خاطر ديما نغزر لها ونتعدى ونقول زعما فيها، زعما شنو كانت بالرسمي، معناها كل مرة تسمع عليها حاجات. اما الحمد لله. أيوة، عندنا سعيد معلومات شنو كانت ودر شنو در شنو عندنا المعلومات الكل. فما séance ثقف نفسك غدوه. انا معايا باش نقودك. ال guide.